علاش بالضبط اختاريتي تركيا طبق عليه القوى ديال الساروت ديالك؟ اختاريت بالضبط ماشي بالضبط تركيا، ماشي زعما حيت عندي معاهم شي حساسية ولا شي حاجه، بالعكس راه اشرف راه كان صاحبي. حاولت انني ندير واحد الحساب خفيف راسي، تبعت من البداية ديال ال prime، لحقاش عرفت راسي في l'hors plateau ما خدامش مزيان، لحقاش المهم راه كلشي عارف شنو كاين، ودرت واحد الحساب خفيف. هذاك الشيء اللي خلاني ان نعرف تركيا هما اللي قرابين ليا شوية في النقاط، داك الشيء باش استعملت الساروت ضد ال couple اللي قريب ليا في النقاط، ماشي ال couple زعما اللي عندي معاه شي حساسية ولا شي حاجه، حنا راه كاملين خوت. هذا الشيء باش انا خدمت الساروت ديالي للناس اللي قرابين ليا في النقاط باش نقدر انني نتدارك، وهذا الشيء كامل درتو على ود حياة، لحقاش ما يمكنش قنعناها باش تجي المسابقة رغم الوفاة ديال الاب ديالها اللي هو نسيبي الله يرحمه، وفي الاخر ما خدمتش مزيان وضربات الطريق وجات والخاطر ما عندهاش توصل وتجي ال prime ونتقصى، جاتني شوية صعيبة.